خوت السلام عليكم، صباح الخير اخوتي، صبحتوا مزيانين؟ الحمد لله. كما كتعرفوا اخوتي، كل نهار فيديو جديد ديال الصيده. هاد المرة عاوتاني هو فيديو جديد، يوم 24 شهر 11، الجمعة ان شاء الله. قلت نجي هنايا وندير شي نصيبه ان شاء الله، الا كاين شي طويرات نفرجكم معايا اخوتي. المهم كما كتعرفوا رانا درت نصيبه راسي بعيدة شويه، قلت غنمشي ندير واحد النصبه ليه اخوتي. رافيناتي باقا ما شرقتش الشمس، الطويرات محركين. قلت بعد انا يلا درت النصبه اخوتي، بان لي شي حاجة بحال شي حاجة طاحت النصبه. قلت غنمشي نشوف شنو اخوتي اللي طاح النصبه. بان لي شي حاجة معلقه، هذاك داك الطير ديال شي سميتو لوغانو اخوتي. والسمرج بان لي كيدور هنا على الصباح بكري، بان لي واحد الطويره معلق، والله ما عرفتو شنو هو، وقنين وقيلا غنتحرك باش نشوفو. اللي يكون طير ويفلت، وقيلا هو يا خوتي اما كما تشوف. دابا السمرج كيبقى يسبق هو الاول على الصباح اخوتي. ها هو سميرج طايح اخوتي، ها سميرج ولوغانو، جوج ديال لوغانوس. ها انت، ها واحد، هذا هو لوغانو. جات مناسبة اللي ما كيعرفش لوغانو اخوتي، هذا لوغانو تكيوه، هذا عاوتاني تا لوغانو هي لانت. انا نفكها دابا ونفك داك السمرج ونكملو اخوتي. شوف بان لي شي واحد اخر معلق ليه هنا عاوتاني، حدرته. السميرج مزيون اخوتي. ها المهم غنفك من بعد اخوتي، وباقي الصباح خصني نحيد من حدا النصبه ويكون خير. ها انتم اخوتي ثلاثة ديال النتيوه ديال لوغانو وتكار، ثلاثة نتيوات وتكار. تكار هو باين اخوتي، هو الصفار هذا كيكون صفار، شو لا جناح عنده يكون صفار. الطير هذا اخوتي قليل، الطير هذا، الطير هذا كل عام كاين، من بعد العام ما كنشوفوش مرة اخوتي. ابا خوتي بانت لي شي حاجة عاوتاني معلقه في النص، غنولي نيلة تما واقيلا. هادشي اللي كاين اخوتي، غنولي قبل ما ندير النصب على الاخرى خصني نولي، ما نعرف كلشي يطير ويفلت عاوتاني ولا شي لعيبة. نرجع هادو في الجنب وغادي نمشي نشوف. والله الا معلق اخوتي، غنمشي نشوف شنو هي عاوتاني، ولا زعما تنديرو النصبه الثانية عاد نفكروها. صح دابا السمرج وهاد الترسيره كيضرب عليها اخويا. طاير اخوتي على نيفلت، كان على نيفلت. تكيوار اخوتي، هو عطحه تكيوار تبارك الله، اللهم بارك، بسم الله. الصبح زينة، الصبح صبحوا ولا تكر على الصبح. بقاو معايا اخوتي. ها هو اخوتي تكيوار، عرفتو شي واش كيبان لكم مزيان؟ الكاميرا بانت لي بحال اللي مخشخشه شوية. ها هو اخوتي، تكيوار. تبارك الله، اللهم بارك. بقاو معايا اخوتي، مازال الخير ان شاء الله. يلا كنوصل بلاصتي كنشوفو معلق. المهم غادي نمشي ليه ندير شي نصبه تمايا عاوتاني كيضرب. حتى السيمانة الاخرى كنت جيت هنا خوتي تفرجت داك النهار اللي كنت ضربت في هذيك 10 هنايا خوتي. دابا ان شاء الله عاوتاني نديرو شي نصبه، عاوتاني نجلسو نمتعوكم شوية. اليوم الجمعة ما خدمنا ما والو، قلت نخرجوا نولعكم شوية خوتي. المهم مازال الخير ان شاء الله، مازال الصباح اخوتي. ها هو الطوير. المهم اخوتي النصبه هي عدلتها هنايا، النصبه واحدة اخرى، النصبه اخرى راه سمعت فيها هذيك. دابا غنمشي نطلع عليها اخوتي. ها النصبه هذيك كما كتشوفوا هنا. المهم دابا شوف السمارجه اخوتي اللي يدوروا يهبطوا عليه. السمارج انا عطا الله كيهود السمارج هنا، السمارج وداكشي سميتو لوغانو اللي قلت لكم قبيلة يا اخوتي. ديك الطير فريد من نوعو اخوتي، قليل ديك الطير هذاك. هاد الايامات اخوتي بقى كيدخل مع هاد المهاجره. قبيلة اخوتي التليفون كان مقرب بزاف، داكشي باش كان الفيديو ما كيبانش صافي مزيان. دابا عاد رجعت له البال. المهم اخوتي غنمشي نتفكر بعد هذاك النصبه راه ليها، ونحط ال matériel ديالي. استغفر الله. نمشي نشوف اش كاين اخوتي. الطير اللي الطير ما محركش اخوتي بحال ديك المرة. المرة الاخرى كان الطير موجود، هاد المرة كنسمع غير السمارج وهذا شي سميتو هاد لوغانو وبومسول عصفور وكاماتشو. حيت دابا الطير اخوتي دابا مع بقات كتصبح الحرارة، ها انتم كتشوف بقات كتصبح الحرارة هاد الايامات هادي. الطير ملي ما كتصبحش السمرة كيهرب على الشوك، كيجي شي رعف الشوك، يقدر يمشي دابا للغابه يضرب بخنو، فهمتي؟ يقدر بزاف ديال الحوايج يقدر يمشي. حيت علاش اخوتي؟ واحد الطوير كيدور على النصب اخوتي تمايا، ها هو جايين عندي، ها هو فين هو، ها هو فين هو. دابا دايز هكا ما عارفين، دايز داك النصبه اللي ليها واقيلا. فين هو ماشي مشى؟ نزيد حدا النصبه من لها اخوتي. المهم هكا كنمشيو نتفكرو ديك النصبه نشوفوها. كيدور حدا النصبه اخوتي. ما كيضربش فيه. المهم هذيك الطويرات اخوتي هما مخبعين هنا من البرد، هما معاهم جوج كورة اخوتي، جوج كورة ديك اللوكانو. دابا اخوتي نمشيو نتفكرو داك النصبه بالليل، ديك الطويار نزل تما حداها في ديك الجهة من ليهن. هذا مخوش وطلع حرام الطير اليوم اصبح. عرفتي علاش اخوتي صباح مخوش؟ هذا هو الطير اخوتي، مشيتي ضربتي له البلاصة المرة الاولى وليتي عاودتي المرة الثانية، كون اكد اخوتي ما كاين كيهوز الراس، كيهز الراس من البلاصة اللي ضربتو فيها، كيهز الراس منها اخوتي. المهم هما الطويرات راه كيبانو لي واقفة ليهن. لكن انا ديالهم تما نحركو. المهم اخوتي اجي نوريكم داك الباندو مجموع هنايا، ما كيبغيش يضرب اخوتي، هو الباندو تبارك الله. وانا كنقول الطير ما صبحش هنايا، هو فين مجموع اخوتي؟ اجي شوف ندور لهم هاد الجهة يا خوتي باش منا يدورنا النصبه اخرى ما يطلعش بحالو نايد. راه فين هو خوتي؟ راه ولا كان معاهم شي طوير بويوات اخوتي. ندور لهم نهاية اخوتي. راه الا كيبان لي بحال شي طير بيض معاهم اخوتي. طلع الفوق، انا باغي نرجعو لهيدا، هو طالع الفوق. راه فين طالع؟ باغي نرجعو على النصبه، هو ماشي هارب ليه هيدا، يطلع فوق جاي ما يوليش نجي النص. كي هو تا النصبه خوتي، وكي ها هو فين ماشي، ها فين طالع، راه طلع هيدا خوتي. ها هو راجع. والباندو اخوتي ها طلع عندك الزيت. راه اللي جيتي تشوفوا معايا انا نقرب الكاميرا يقدر يبان لكم. ها هو راجع، راه عاود الحرامة الطيرات. تفكروا بعد النصبة وتعرجعوا عند جهة أخرى، والله ما بغى يرجع. اللي واحد الطير دار على النصبة ديك اللي بدات الحيط اللي هين، كاين الطير تما خوتي كيدور عليه. ها واحد السمري راه بقى معلق طاح قبلتي. ها لا السمري يطيح والمقنن ما يطيحش، هذا هو الدرع. ها واحد كيورا خوتي فين طايحة. بسم الله اللهم بارك. انا عرفتو عيد راه في هاد الحاشية وضربت له هنايا. هذا بعد اول حاجة هو فلت شي واحد من هنا، هو كان حاصل على العود وفلت، بقى معلق وطلع. حتى الحاشية تا هي ضربتها خصني نتفكر. ها نشوف النصبة خوتي شنين. كاين شي عود ما كايناش اخوتي هنا، العود هذا ما كايناش، اذا غيكون طايح شي طير وهارب بالعود. يكون طايح بالعود هذا. عارفين هرب بها اخوتي. المهم نريقلو النصبه ويكون خير اخوتي. عاد نقلبو، غنتفكروا هاد النصبه اخوتي اللي حطيناها الثانية، راه ما تفكرتها شي مرة من ديك الساعة، ولكن الطير ما معمرش هنا اخوتي، معمر بديك الجهة اللي لين. نمشي نحركو، بانوا لي شي طويرات لتحت، ولكن بان لي العواد واقيلا منفوطه من النصب اخوتي. شوف هذا نفكروها، شوف واحد، شوف شوف دار على النصبه وزاد هو رجع، هو حصل وطاح، صار قبالتكم ما عرفتش شنو. انا اخوتي الطويرة طايحين، ولكن اكثرية داك لوغانو السمرش، ها واحد كيوار طايح اخوتي، ولكن لوغانو كامل كيرزلنا النصبه وهاد الحرام، شي مشكل دنيانية. ها واحد كيوار هو حاصل، ولكن النصبه كاملة عامرة بلوغانو السمرج اخوتي، يطيح ليها العواد تكارو ونتوطيه. المهم بقاو معايا اخوتي بعد الرجال هاد النصبه ويكون خير. وانتم اخوتي عاوتاني جوج لوغانو وتكارو ونتوه، تكارو هو في الجيم وهذه نتوه، وهذه جوج لوغانو كاملين تكور عاوتاني. وكاينه نتاوي اخوتي موجودين ديال لوغانو وتلاقتهم، هاد اللي بغى شي لوغانو اخوتي بغى يربي لوغانو مرحبا، يخلي لي في commentaire، انا ليا نوجدولو هادشي اللي كاين اخوتي. المهم خصني عاوتاني نمشي نتفكر ديك النصبه راه تعطلت عليها اخوتي اللي هن، باش نحط بعدها الطويرات في المسرح باش نتفكرو. ثاني نتفكرو داك النصبه اخوتي عاوتاني. ها فاش مزيانه الصباح اخوتي اللي طيحو هاد الدكوره، طاح شي النتوه، طاحو 4 الدكوره وجوج النتوات هما اللي كاينين، جوج نتاوي ولوغانو بومسو واحد راه خوتي طايح وكيفوك كنشوفو من هنا، راه لي دوار يطير، ولكن الله يكون مكتف بغا يطير وطاح. ها هو طار اخوتي جوج، يا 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 سلام يا سلام يا سلام، يا لكافي جوج طاحوه. هذا بعد فلت من هنا اخوتي، هني قالوا على الزنطات، ولكن هما طايح عند ونتوه. وهذا عاوتاني نشوف شنو هنا طايح نتوه، لكن اخوتي خصني نمشي بعد نشوف هذوك كيفاش ندير لهم شدهم. بقاو معايا اخوتي. كنت كنستقب شي حاجة العويدات اخوتي، هما فين هما كنتقطعهم. كيبان لي واحد الطوير ضرب فواحد العود وجا هنا يهرب. عرفتو واش مقنين ولا لا، خلى النصبه ليه وجا هنايا. ها هو طوير اخوتي. ها هو فين، ولكن هي هل انت هاي اخوتي، هل انت دايرة بحال الذكر. الراس ديالها كان غيكون بياض. ها انت شوف اخوتي، شوف على راس عندها. المهم نريقلوها النصبه بعدا حيت راه طيحتها العويدات هادو. بقاو معايا تفكروا هاد النصبه اخوتي، راه تعطلنا عليها حيت مشيت فكرت اخرى وقطعت شي حاجة العويدات، بقيت ملي كنحدق ديك العويدات. انا دابا نتفكروا هاد النصبه باللي الطير ما بقاش اخوتي محرك على الصباح، راه فحالو الطير. عرفتي واش صبحت عليه هنايا داك النهار واليوم جفلتو، اما مشى لبلايص فيهم الماء، البلاصة ما فيهاش الماء خوتي، ربما مشى يشرب فيها. الطير اخوتي كيفلت دغيا كيفلت. قبيلة فلتو ثلاثة، انتم شفتو جوج، هادو قبالت عيناكم. عاوتاني ولات النصبه اخرى، عاود جبرت فلتو عاوتاني شي وحده، ما شي جوج ما ثلاثة. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، من الدعاء اللي مكتبنا اللي فرزقنا عند ديوه. مع النصبه كنتعطل عليها وشوية ديال الحرارة، كلها كتسخن كتجبد كيفلت. المهم كما قلت لكم من الدعاء اللي مكتب لنا خوتي. النصبه باقا عليا هي هذيك كتبان ما فيها حتى شي عاود طايح، واحد العود هو طايح في الارض، هذا ريكو طاح بالريح. هادشي اللي كاين اخوتي. نزيدو واحد شوية الا ما كاين والو غادي نجمع وغادي نمشي فحالي مرة اخرى عاوتاني ان شاء الله. المهم عندي شي عويدات مع هاد الصرب، فكروهم عاوتاني. إذا ما كاين حتى شي حاجة طايحة هنا خوتي، نزيدو شي حاجة. شوفو دابا شحال في الساعة خوتي، دابا شي 11:30. يلاه نجمعو اخوتي دابا اليوم الجمعة، نمشيو يلاه نوصلو بكري ان شاء الله باش نلحقو الصلاة ديال الجمعة ان شاء الله. المهم غنمشي بعدا نطلع للاخرى، غادي نجي نجمع هادي ونمشي بحالي اخوتي. صافي الله يجعل البركة، الله يخليك. الطويرات انا غادي نوريهم لكم اخوتي، بقاو معايا. قلت لكم اخوتي النصبه الاخرى كنت جمعتها، مشيت جمعتها من لهن، وانا جيت هنا نجمع الحوايج ديالي، نجمع المسراع. كنت غنبارطاجي معكم الطويرات غنوريهم لكم. هو اللي بان لي واحد الطويره اخوتي عاوتاني طلع من هنايا طاح. دابا ان شاء الله نمشيو نجيبوه، عاد نجو نجمعو المسائل ديالنا. ونولو ندوزو على النصبه ونجمعوها ونزيدو. هادشي اللي كاين اخوتي، بقاو معايا. الله يكون ختامها مسك، كلشي طوير بالسيالة اخوتي. هذيك طائر السرد حدا النصبة، تق الله ما شافوش، كان شافو كيجري ويقتلو، يقتلو ويطلقو. ها هو اخوتي وقيلة كيوان، لا هوايات كيوان اخوتي. ها هو العفريت، شوفوا تبارك الله، اللهم بارك، بسم الله. المهم بقاو معايا اخوتي الرجال النصبه بعدا، باقي ما جيب لي واحد لواحد ضرب في الخندق اخوتي، بقاو معايا. شوف السين في الخندق تحت الله يبقى مجدد. ضرب داك الشوكة اللي في الحاشية اخوتي، باقي هذاك في يدي. Relax، بسم الله الرحمن الرحيم. فليت ود الحرم. ها انتم اخوتي، ها العودة. اسمع يا اخوتي، اسمع. شوف الحرم حصل بقى معلق، تنتف اخوتي وما تشاتيها. والله الا تنتف. هذيك المندوع اللي مكتبنا كيف اخوتي. هنا ضرب هاد الشواك هذه. هذاك الطويار اخوتي، الطويار الاخر عذبني ولد الحرام، جيت كنجري وفي الاخر ما لحقتوش. دابا يجي شي واحد دابا بدا كيتحرك ان شاء الله قبل من هو واحد كيف ليه. شي واحد كيف ليه اخوتي. الصباح دابا راه كون تولي شي 7 ولا 8. تشوف هذاك كان يكون عنده نقطة بيضاء في الراس. دعيناكم اخوتي. ها انت بان لي بحال الطويره محرك انا اخويا. على اي اخوتي كاشي مكتب خليه هي الطير. اذا كان مكتب كان يجي للمسرح ويدخل راسه، ولكن من الخير هذا نحطو بلاصتو ونجمع ديك الحوايج اخوتي كما قلت لكم. غنمشي واخا بداو يتحركوا الطويرات، خصني نمشي على حساب الصلاة ديال الجمعة ان شاء الله نلحقوها اخوتي. ماشي بعيد دابا بزاف، قريب شي 20 دقيقة تقريبا نكون في الدار ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. المهم انا اخوتي نوريكم الطويرات اللي صيدت اليوم ان شاء الله. بقاو معايا نمشيو نطلقوا هاد الطويرات هادو ونوريكم الطويرات اللي صيدت اليوم. ها اللوغانو اخوتي، اللوغانو اول مرة غنصيد لوغانو بزاف، حيت هاد البلاصة باللي فيها لوغانو بزاف اخوتي. وهاد لوغانو هذا انا غنوريه لكم اخوتي. هاد لوغانو هذا طائر نادر واعر، ولكن ما كايناش قليل. ولكن هاد العام اخوتي بانوا لي دخل الخير. ها هو فينو ها الطويرات. خاف اخوتي نجبد لكم المساحة بعد باش نوريكم الطويرات نيشان. ها انتم اخوتي الاكثرية ديال لوغانو. كاين شي سبعة الكره هنايا بلاتي نشوفو هذا شي 7 ديال الدكوره وتقريبا 10 ديال لوغانو اخوتي. ها واحد لوغانو باقي عندي في الجبل. دابا القريعه هي تما خوتي، هي فين هي. غنعمر لهم يشربوا شوية ويكون خير اخوتي. غادي نجمع ونمشي بحالي، غنمشي نجمع هذاك النصب هذاك، غنمشي بحالي. دابا الماء خوتي غنكبوا لهم شي حاجة الماء. حطوا لهم يشربوا اخوتي وغطوهم هيدا ونخلوهم يشربوا اخوتي. وهادشي اللي كاين باش نجمع نمشي بحالي ان شاء الله اخوتي. صافي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخوتي.